السلام عليكم، شلونكم شباب بنات، شخباركم؟ طبعا المعذره ما جاي ننشر باليوتيوب لان صادفت عندنا مشكلة باليوتيوب، انه اليوتيوب مالتنا تم تهكيره من قبل واحد عراقي، وشكرا له اذا جاي يسمعني. طبعا تهكر وباع الواحد مصري والمصري طانيا. هسه مسحن جميع المقاطع الفيديو مالاتي، ويمكن انتم تدرون بهذا الشيء متابعيني ما جاي انشر، عندي مشاكل، بس الحمد لله والشكر، لان انا اليوتيوب ما يهمني، اهم شيء الصحة والعافيه. بس شوية عندنا مثل ما تقول صار عند المشاهدين اهمال لان احنا ما موجودين، وان شاء الله راجعيكم مقاطع اقوى بيوتيوب جديد، واحنا نريد من عندكم ان تدعمونا لان احنا محتاجينكم كلش، وحد خل لكم. يعني احنا شو مسوي؟ مسوي له شيء؟ يعني حتى الحاسبة مالتنا اخترقوها. شو مسوي؟ احنا ما مسوين شيء، لكن الحاسبة مالتنا اخترقت، كل شيء عندنا، الفيسبوك العفو هم اخترق من عنده ورجعت الحمد لله. انا ما يهمني الفيسبوك ولا يهمني شيء، خلي يروح اليوتيوب، اهم شيء الصحة والعافية، لكن اكو شغلات لها حدود. انا ما مأذي لواحد، اتحدى واحد يقول انور مأذيني، ما مأذي اي شخص، ما نسمع حكاية لاي شخص. شنو؟ يعني مسوين احنا شيء سيء؟ احنا ما مسوين اي شيء سيء، لان احنا مثل ما تقول جاي نضحك فقط، الفيلم الحزين يكون به عبره، يعني جاي نسوي شغلات حتى المضحك تقريبا يمكن متابعين اكثريتهم سووا به عبره، يعني عبره مو قوية، عبره هيك على شكل ضحك، لكن احنا نتونس باليوتيوب، يعني مو اكثر ولا اقل، ولا عندي اساءه الشخص ولا عندي شيء ويا شخص، وكل يوتيوبر على راسي. شكرا مصطفى ستار، شكرا ذلغام، وشكرا للامين حسين، طبعا حبوا يساعدون بكل الطرق، وشكرا شهد مديرة اعمال شركة ديوان، اشكرها من كل قلبي وقفت وياي وتقى، شكرا لكم. طبعا ما قصرت وياي، لكن انا هسه اطلب من عندكم، وهذا طلب انا اليوتيوب كله سويته ما طلب الطلب ابد، هسه نطلب من عندهم، نطلب الاشتراك، نطلب من عندكم اشتراك بهاي القناة، واسف لان طولت المقطع عليكم، نطلب من عندكم تشتركون بهاي قناتنا الجديدة، وراح تشوفون افلام احسن، لان انا اقول لك بهالفترة عرفت جماعتي الحقيقيين، عرفت اصدقائي صراحة، من راح اليوتيوب هواي قاموا يضحكون علي، اصدقائي اللي دائما وياي، فاقول لهم ان شاء الله راح استمر وراح يرجعون مشتركيني وراح يشوفوني للافضل، وشكرا لكم وما راح تقصرون. لا مو اشتراك. شنو لا مو اشتراك شنو؟ احنا ما نسوي. لا نسوي ان شاء الله ونستمر. طبعا راح اخلي صوره شخصية لليوتيوب مالتي الجديد، راح اخلي هاي. وين؟ هاي. وصادفت عندي صديقي مات الله يرحمه، ويعني ظروف عندي، شوفون حتى متغير. وشكرا لكم شباب. وانتم لا تضوجون على هاي القناة، راح نسوي بعد بالنجف بالكوفة بالكربلاء، يعني راح نسوي، يعني شو قلت لكم حدونا، قلت لكم راح نسوي بكل مكان، يعني راح نروح النجف، الكربلاء، البغداد، وين ماكو مكان، يعني بصرة، الحمد لله والشكر انا زرتهن كلهن، بس راح من نستمر، من ترجع قناتنا هاي الافضل، ماكو محافظة ما نزورها، وان شاء الله لا الله وفقنا حتى الدول نزورها. شو تقول؟ هاي. بكذب ابو ما يرضى يمشي يعني. يلا ريحه، يلا باي باي، لا تنسون الاشتراك، واللي يحب يدعمنا بالفيسبوك. باي باي، قل لهم باي باي. باي باي. لا تنسون اشتراك. باي. نعرفكم على حمود، ممثل مو طبيعي، قل لهم اشتركوا بالقناة. شنو؟ هذا خلص، هذا عبالي ممثل صدق، هو جاني قال لا ممثل. شنو كلمتك الشهيرة؟ معاي. يا خبي.